السلام عليكم. وعليكم واش السلام. العزيز، ça va؟ خويا، شوية ça va؟ تيك ولا لاباس؟ الحمد حمزة. لله، حمزة معاك. إيه، خويا. علاه؟ حنا شركة تاع اللي الجنازات. تخدموا الجنازات؟ على بالي خصوكم العباد اللي يبكوا مليح. ايوا. شوف، انا شيكور في البكا، نبكي مليح انايا. خدمت ما قبل؟ موالف نخدم من قبل، باين. ايه، واش هما شوف، الجنازة؟ خدمت في الجنازة تاع عماد، خدمت في الجنازة تاع عمي ابراهيم، في الجنازة تاع اسماعيل وتاع بابات قرطوسه. الجنازة تاع بابا قرطوسه ما عجبتنيش. ما عجبتكش من الجنازه؟ كيف بكيت مليح؟ لا لا، بكيت مليح تما. خصو الخناين. ايه، مالا دوك واش راك حاب؟ دوكا تسمعنا مقطع. مقطع صغير من البكيه تاع في الجنازة تاع بابات قرطوسه. عجباتك ولا لا لا؟ ناقصه شوية. ناقصة بصح شوية، مليحة. مليحة، مليحة. عجبتني. زين، نسمعك مقطع واحد اخر. عاد سمعني تاع كي بابات خالك. بابات خالك يموت؟ ايوا. ها يا بابات خالي، عجباتك؟ مليحة مليحة. مليحه. واش نزيد نسمع لك دوكا؟ شوف. مرتك خدعوها، مليحة. ايوا، مرتي خدعوها، عجبتني هذه ثاني. ايه، مرتي خدعوها، مرتي.